حسن يعني ابو نمر يعني بيت شخير يعني الزغيبي يعني اهله احلى سهره لاخواننا عدنان ابو حسين ابو غيابه وتحيه البيت هامل الف هلا بيهم. بنمشي جناز يا قاسم يا مصطفى يا خالي بنمشي جناز بنمشي جناز تحية السعودي تحياتنا الناظم اللي يمشي جناز الميت شمدني الميت يشمدني اللي يمشي جناز الميت يشمدني اللي يمشي شوفتي الكابوس يعرفها معزة شوفتي الكابوس يعرفها معزة يصلي الليل ويعاتب بقلبي كما كلني تبع ما اشتوق قلبي يصلي الليل ويعاتب بقلبي كما كلني تبع ما اشتوق قلبي مصطفى والاخوته والحاضرين وللعريس وعمامه وخاله الف بيهم. تحياتي هادي ابو فخار ناظي ابن شتيوي الزوبعي طالب بن هامد واحمد ابو الرحمه 100 تناديهم. ابن حسين كريم فرحان